حبيبي. ها عمو. عدل اسلوبك ويا العالم ويا الزبائن، وانا راح اتكل عليك بعد، انا كبرت عمك وراح بعد اسلم لك المجمع بيدك. عمو صار بالخدمة. خلي أنا. ملقاك حلو ويا عمي، العالم. يمي. عرفت؟ يم عمي. واهم شيء اسلوبك ويا العالم. صار عمي، بس شلون اسلوبي؟ يعني هو اللي يجي يشتري اقول له هاي بيش هاي بيش وانتهت الموضوع. حبيبي شوف وتعلم. السلام عليكم. هذا عمي. عليكم السلام. عليكم السلام. ال gamer موجود؟ اي عم. الله، انت ال gamer. والله. انت gamer. والله ودي. تفضل روح اعطيك gamer عمي. هيك يعني؟ اي عمي هيك. اي عمو حبيبي. ها عمو. خلي صوت الغراف جوا، تعال مكان. روح عمي يمي. يلا بعد ما اوصيك. روح عمي، روح عمي يمي. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله، حياك الله اخويا. اخوي. قل اخويا. رايد اكياس مال الزبالة ما عندك؟ اخويا انت زبالة، انت تشيس. هلا هذا تعال. تعال اخوي تعال. أخوي. شنو انا زبالة؟ اخويا انت زبالة. والله انتم ما تستحون. اخويا عمو قال لا انا ما له علاقة. يا عمي. هو عمي قال لي يجي قل له هيك. شكو عمي؟ عمو شكو. تعال. شكو اخوي شكو. هذا ابنك؟ هذا ابنك؟ اي عمي تفضل. عم انا وياك.